السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير. الموضوع ديال اليوم غريب شويه، غنحاولوا فقط نفسروا واحد السلوك من بين السلوكات ديال البنات اللي ما كيتفسروش. من فقط هذا سلوك واحد. اكيد غتكون تحطيتي في هذا الموقف، غتكون جالس في شي قهوه ولا في شي بلاصه في لافاك، ممكن المهم ما كيهمناش، وغتعجبك شي بنت غادي بديتي كتشوف فيها مره وجوج 10 المرات. عجباتك هاد الانسانه، هاد البنت اللي كدير في ديك اللحظه كتشوف فيك حتى هي، كتضحك معاك وكتبين لك بعرام ديال الطرق راه معجبه بك. يعني صافي انت كتاكد، كتقول مع راسك اذا هذه علامه ان هذه الانسانه عجبتها، دونك غنمشي نهضر معها. كتمشي كتهضر معها، اش كتقول لك؟ سمح لي مخطوبه، ولا ما كنفكرش في شي علاقه دابا، ولا باغي نكمل قرايتي او المهم الخلاصه كترفضك بالعربيه حتى عرفت. السؤال هنا علاش كدير هكا وهي عارفه كي دارت معك بحال هاد التصرفات انت كتقول هي وي، انت كتقول اذا هذه اشاره منها زعما هانيه صافي مشي نهضر معها، غادي يعني احتمال بعيد انها ترفض، ولكن كترفضك في الاخير، ما باغاكش او ما تماش بعلاقه معك او بلا ما نذكروا التفاصيل. كان بامكانها ما تشوفش فيك، سهله كاع وتهنيك وتهني راسها، لكن هي كتعمد دير هكذاك. علاش؟ حاولوا نجاوب على هذا السؤال. البنت كتبغي تجمع المعجبين بكل بساطه، عند بالها هذاك راه انجاز، خاصها تعمر واحد اللائحه كبيره ديال المعجبين ديالها باش تلقى بتعاود لصحاباتها وتبان عليهم وتبان راها بشكل وتبان راها زوينه، وفي نفس الوقت باش ترضي راسها وتحس بلي راها جذابه وعاطيه اللعين. بلا القصص اللي كتختار لصحاباتها دوك خلاص بوحدهم. كنت شفتي يا اختي واحد اليوم تابعني من المحطه الطاكسيه حتى للدار باغي النمره، مول الحانوت لاصق بابا باغي يخطبني، شحال من واحد كيتبعني بالطوموبيل ديما. المهم واحد العاده ديال القصص اللي ما كيتسالاوش. ما بقاتش شحال من واحد كتعجبيه، والله ماشي هذا هو الاساس. ها انت عجبتيهم من بعد في الغالب راه باغيين غير شي حاجه واحده اخرى راك عارفها بلا ما نهضروا عليها. اما اللي باغيك بصح راه غادي يجي لداركم نيشان. يعني ما كاين حتى شي فائده من انكم تجمعوا وتعمروا واحد اللائحه زعما وتبانوا راكم بشكل وتزيد تكذب. للاسف قليل في هذا الوقت اللي باقا شاده الصراحه تيقراها ومحترمه، ولا ما عجبهاش بنادم نيشان شوف وحده ما تطلعش فيه. قليل قليل قليل، اغلبيه ساهلين و غير تشوفيها صافي حتى ترد عليك باش تشوفها باش تبين لك راه صافي راه كلشي هو هذاك والطريق واجده، وملي غتمشي غتعطيك اكبر قمعه في حياتك. السلام عليكم.